مشاهدينا في كل مكان، برحب بحضراتكم وبجدد لقائي معاكم حلقه جديده ومواضيع متجدده معانا في موعد مع طبيبك. احنا النهارده هنتكلم عن موضوع بيهم قطاع كبير جدا مننا وناس كتير بتعاني منه لاسباب معروفه او لاسباب غير معروفه. هنتعرف على موضوع الشخير عند الكبار وعند الصغار، لكن في البدايه اسمحوا لي ارحب بضيفي دكتور جرجس وهبه، استشاري طب وجراحه الانف والاذن والحنجره. اهلا بحضرتك يا فندم. اهلا بيكي شرفنا ونورنا فندم، يا دكتور ربنا كالعادة. يخليكي واهلا بالساده المشاهدين. موضوع الشخير من الحاجات المزعجه جدا للشخص طبعا. اللي بيعاني منها وللناس كمان اللي حواليه، سواء كان طفل او رجل كبير. لو طفل كان بالظبط. بتكون الاسره طبعا مستاءه ومش عارفه ايه هي الظروف الخاصه بالموضوع، بتبقى عايزه تعرف ايه هي الاسباب الخاصه بيها. فكده تمام. عايزين نعرف اسباب الشخير سواء كان عند الصغيرين او الكبار. يا دكتور، هل الاسباب واحده؟ لا، في الاطفال في اسباب يعني مميزه للطفل او لسن الطفوله. تمام. الكبير اسبابه يمكن اكتر شويه، لكن الطفل حاجتين مهمين قوي بيحصل في الاطفال، هو تضخم اللحميه خلف الانف وتضخم اللوستين. الاثنين بيقعوا في ممر هواء. اللوستين دي عشان الناس تعرف هي في البلعوم الفمي، اللي هو بيعتبر ممر هواء وممر طعام، ولكن خلينا نتكلم عليه كممر هواء. اللوستين دول لما بيكبروا من كتر الالتهاب وفي سن معينه الطفل عنده بيحصل نمو قوي في الخلايا او النسيج الليمفاوي ده، نشاطه بيزيد لان هو بيقاوم الميكروبات وكده فبيتضخم. يعني لما بيكبر هذا النسيج مع نفس النسيج بتاعه ده، هو نسيج اللحميه اللي خلف الانف. لحميه الاطفال غير لحميه الكبار. لما تتضخم ده ولحميه الانف خلف الانف وهو بيقع في ممر هواء، النفس بتاع الطفل نفسه بيبقى مخنوق، بيعدي في ممر هواء ضيق في نسيج مترهل، يعني نسيج رخو. مفيش في البلعوم الفمي مفيش سكيلتون، هارد سكيلتون، مفيش جدار صلب. الجزء الوحيد اللي في ممر الهواء اللي مفيهوش جدار صلب هو البلعوم الفمي. فالهواء بيعدي في ممر هواء مخنوق وفي الاسطح بتاعته مترهله فتعمل الصوت ده ببساطه. ده في الاطفال الاكثر شيوعا، يعني نمو اللحميه وتضخم اللوستين، هو ده اكتر حاجه في الاطفال بتسبب لي الشخير. تقريبا ما عندهمش اسباب تانية الاطفال. الكبير بقى بيحصل فيه ايه؟ بيحصل فيه برضه على نفس مستوى البلعوم الفمي ده، يبقى فيه ترهل في سقف الحلق، او برضه تضخم في اللوستين ما يمنعش برضه، او لحميات بالانف والجيوب الانفيه. كل دي اسباب عند الكبار. يعني السمنه نفسها عند الكبار بتخلي كل النسيج ده مترهل. الدهون زي ما بتترسب تحت الجلد وبتبين الشخص تخين، هي بتترسب برضو في النسيج اللي حوالين الممر الهواء في المكان ده، فبتقفله يعني بتقفله جزئيا. طبعا هو عايش وبتنفس كل حاجه. اثناء النوم في عضله في الكبار عندها القابليه لتوسيع هذا البلعوم الفمي. اثناء اليقظه شغاله، اثناء النوم لا. تمام. اثناء النوم العضله دي بترتخي تماما وبتساعد على انهيار ممر الهواء في نفس المستوى ده. بينهار ممر الهواء يعني بيضيق، وفي نفس الوقت عندي النسيج الرخو ده يعدي الهواء في ممر هواء ضيق مترهل. ببساطه جدا يعمل الشخير. دكتور جرجس برضو عايزين نتاكد من حضرتك على موضوع الشخير. كتير من الامهات بيبقوا يا اما يعني بينقسموا لقسمين او لشقين. في اهل بيبقوا شايفين الشخير ده عادي، لو الطفل مثلا تعبان يقول لك ده عادي، ده هو نايم تعبان. او لو اهل عامه عندهم الموضوع ده في العيله، فما بيبقوش عارفين ومش عايزين يركزوا، والموضوع بالنسبه لهم مش فارق. وفي ناس بتركز كويس جدا وبتبقى طبعاً عايزه خايفه وقلقانه على طفلها. لا، شخير الطفل ده لازم يؤخذ بقيمه، يعني لازم ابحثه. الطبيعي كبير او صغير المفروض ينام نوم هادي ناعم بدون اصوات، ده الطبيعي. لما اجد حاجه زي كده خصوصا في الاطفال، لا لازم ابحثها. طبعا لازم ابحث ايه اللي مضايق ممر الهواء، ايه اللي متسبب في الشخير ده. ان هو يروح على طول لطبيب انف واذن وحنجره. طبعا طبعا مش على طول خوفا من حاجه. في الطفل عندي في حاجه، نمو الخلايا المخ عايزه، بص ده غذاء المخ في الاطفال والكبار الاكسجين. صحيح. والجلوكوز. الجلوكوز ده لو كلنا اي حاجه هتتحول لجلوكوز، فما عنديش مشكله في الغذاء قوي، ما عنديش مشكله في غذاء الطفل قوي. لو كل جبنه قريش، كل عيش، كل بطاطا، كله بيتحول في النهايه، او حتى لحوم بتمثل غذائيا لجلوكوز ويتغذى بيها المخ. تمام. اما الاكسجين فمشكله لما يتحرم الطفل جزئيا من الاكسجين نتيجه ضيق ممر الهواء، نتيجه لوجود لحميه او تضخم في اللوستين. الاكسجين اللي واصل المخ هيبقى مش بالقدر الكافي اللي بيوصل للطفل ما عندوش الكلام ده. طبيعي. فبالتالي الخلايا المخ ما بتنموش بالشكل المطلوب في طفل عنده انسداد دائم في ممر الهواء بسبب لوستين او لحميه.
فده لازم يتبحث كويس قوي، واذا ثبت دون بالفحص فلازم اتدخل ونعمل له نخلص له ممر الهواء من اللي فيه ده. يعني ضروري دي رساله لكل الامهات اللي شايفانا دلوقتي طبعاً. لو اي طفل عنده فعلا المشكله دي في او الاطفال الأعراض، بالذات طبعا تتوجه على طول لطبيب مباشره، والموضوع يعني طبعاً. مش هيقلقها بدرجه ان هي لو سابته فعلا هتقلق بعد كده عليه. على هيبقى اللونج موضوع تيرم كبير. او على المدى مدى طويل البعيد أو بعيد، الطفل صح. لما بيتحرم من الاكسجين الكافي هو بينام ايه؟ بينام مثلا 9 ساعات مثلا، 10 ساعات كمان الطفل بربما اكتر. ال10 ساعات دول اثناء النوم بينهار اكتر ممر الهواء زي ما قلنا، عشان العضله اللي بتشده اثناء اليقظه لا تعمل اثناء النوم، فبالتالي الممر الهواء هيضيق الكام ساعه بتوع نومه دول. على المدى البعيد بقى انا ما وصلش لمخي الاكسجين او لمخ الطفل الاكسجين الكافي لنمو خلايا المخ بشكل صحيح، فبالتالي لابد من التدخل ومبكرا في الاطفال اللي انا باجد فيهم شخير وباستمرار. يعني لو يعني قاعد كل يوم انا براقبه فاتح بقه وعمال يشخر وهو نايم، ما هي الام بتراقب ابنها وبتبص عليه. لما الاقي فيه استمراريه في الكلام ده ما ينفعش اسيب الامر كده، لازم ابحث الامر بشكل جيد واقوم بعمليه الاستئصال الاحميه عشان ما يوصلش لدرجه كبيره، ولما يكبر من مش عارفين بقى الموضوع هيزيد معاه، هيأثر معاه في ايه بالظبط. عن الكبار بقى يا دكتور الشخير. وكمان وهو صغير برضو حته ما تفوتناش، هو صغير اثناء نومه لما يبقى نومه عامل كده والاكسجين مش داخل دماغه كويس، نومه ما بيبقاش حلو، ما بيبقاش نايم الساعات اللي تديله راحته وتديله اليقظه الطبيعيه اثناء يقظته. لا بالعكس، ده هيبقى عنده ميل للنوم اثناء يقظته، فتركيزه نفسه حتى بشكل مباشر ما نامش كويس، فصحيانه او يقظته مش هتبقى برضه بالقدر المطلوب. هل الوضعيه الخاصه بالنوم يا دكتور بتفرق مع الطفل اللي بيعاني من شخير او بيعاني من انسداد مثلا في بصي، الطفل اللي عنده سبب قفل ممر الهواء حطيه في اي وضع، لا هو ممر الهواء اتخنق خلاص، يعني اوريدي مش هتفرق معاه وضعيه النوم سواء كان راسه مرفوعه او لا. نازله؟ الى حد قليل جدا ممكن تفرق معاه، لكن انا عندي السبب ده لازم اتعامل معاه، مش أصلاً. مساله وضع رقبه ولا وضع دماغ خالص. تمام. احنا بنتكلم بنفتح كل المواضيع، لان في ناس تقول لك بتقعد تلتمس الاعذار او تلتمس الاساليب الخاصه ان هي تعالج الطفل بشكل مؤقت حتى. لا، الشخير حاجه صحيح. غير طبيعيه لما تحصل في الطفل او الكبير، هي حاجه غير طبيعيه. نفس البني ادم عموما لازم يبقى ناعم، ملوش صوت شهيق وزفير خارجين وداخلين، مفيش اي اصوات تصدر منه اثناء نومه ابدا. يعني المفروض اي خروج عن المألوف لازم على طول نعرف السبب الخاص يبحث بيها الامر طبعا، يبحث الامر ويتم التعامل مع السبب الشخير ويعالج طبعا. طيب عند الكبار بقى الموضوع بيكون مختلف تماما زي ما حضرتك ذكرت، فعايزين نعرف الاسباب الخاصه بيه ايه، ازاي نقدر نتعامل معاه، يتعالج ازاي، يتوجه لمين؟ برضه الدكتور الانف واذن، ما هو شخير ده صوت في ممر الهواء العلوي، فده شغل دكتور الانف والاذن. الفكره في الكبير عنده اسباب كتير قوي، منها اول حاجه في المصريين بالذات السمنه دي، يعني في دهون عنده زياده، دهون زي ما بتترسب في الجسم تحت الجلد وفي اماكن كتير، وفي الكبد بتترسب في اماكن كده، بتترسب برضه تحت الغشاء المخاطي بتاع عنده جسمه كله مليان دهون، فبيترهل النسيج ده، يترهل. هو ما عندوش لحميه اهو، يعني ده واحد من الناس ما عندوش لحميه، ما عندوش اي نوع من انسدادات الممرات الهوائيه، لكن لما السمنه المأثره عليه، لما السمنه دي حصلت له خلت فيه ترهل في سقف الحلق، تدلى. ما هو سقف الحلق ده جزء من ممر الهواء برضه، يشكل احد جدران ممر الهواء على مستوى البلعوم الفمي. فهذا الشخص خلاص الهواء عمال ماشي بيخبط في نسيج رخو، زي ما اتفقنا ان منطقه البلعوم الفمي هي التي غير مثبته بهارد سكيلتون او جدار صلب، ملهاش جدار صلب، الوحيده من اول المناخير لحد الشعب الهوائيه كلها مثبته بجدار صلب، فالهواء يعدي من غير ما يخبط، مش نسيج رخو. المنطقه الوحيده اللي هي نسيج رخو في ممر الهواء كله هي البلعوم الفمي، الهواء يعدي يخبط في نسيج رخو وهو عنده انسداد جزئي فيها فيعمل لي الشخير. ده بالنسبه للكبار، وده اول اسباب السمنه اللي هو يعني الناس البدينه، واخده بالك؟ الناس البدينه دي اول حاجه اتعامل معاها، لو قلت له خس ونجح انه يخس هيروح شخير. لو قلت له خس ونجح انه يخس، ما اصل كتير بنفشل في عمليه الرجيم والحاجات دي طبعا. لكن لو نجح انه يخس بوزن ذو قيمه كده هيروح الشخير طبعا، اول علامه تبان ان هو الشخير راح. عايزه نصايح كده لكل الناس اللي شايفانا دلوقتي يا دكتور عن الناس اللي بتعاني من شخير وكيفيه تعاملهم مع هذا الموضوع او هذه المشكله. اسمع. بالنسبة للكبار، الواحد بيشخر والشكوى مش بتزعجه هو لوحده، ربما ما بتزعجوش هو، تزعج الطرف الثاني اللي قاعد معاه او عايش معاه او الاطراف، يعني ممكن يكونوا في اوضه مثلا بيناموا اكتر من حد ومنزعجين منه. طبعا لازم الامر يبحث. انا قلت السمنه دي احد الاسباب، لا في اسباب كتير قوي تبحث لما يشوفوا دكتور الانف. وبعدين ممكن ما ينجحش انه يخس،
يعني يفضل ترهل سقف الحلق موجود على طول، ما نجحش انه يخس، بيتم ليه اجراء عمليه لتوسيع ممر الهواء على مستوى البلعوم الانفي، بيشمل فيها استئصال لوستين ان لم تكن مستأصله من قبل. بيشيل جزء من سقف الحلق مع اللهاء، الجزء اللي هو متسبب في تخبيط الهواء اثناء ممره في الجزء ده، وبيشد سقف الحلق خالص، وبتصبح الامور غير قابله للانهيار. يعني العضله مش شغاله، بس هو خلاص بقى انا شلت كل ما هو نسيج رخو بيخبط في جدار الهواء، بيخبط فيه في الجدار البلعوم الانفي ده، او جدار البلعوم الفمي اسف، فيصبح ممر الهواء واسع وغير قابل للانهيار بعد استئصال كل الكلام ده. دي احد علاجات المريض اللي هو مترهل في سقف الحلق، تضخم في اللوستين ومش عارف يخس. دكتور بشكرك جدا ضيف العزيز دكتور جرجس على المعلومات اللي حضرتك قدمتها لنا، وان شاء الله محتاجين ان احنا نتواصل معاك في حلقات تانية ونتكلم باستفاضه اكتر لان الوقت كان ضيق جدا. بشكرك دكتور جرجس، شكرا جزيلا.